Agenda Santé. اهلا وسهلا بكم في Agenda Santé. كالعادة نقدموا لكم اهم المواعيد الطبية العالمية لاطبائنا التوانسة، واليوم حبيت نحكي لكم على 9 congrès de l'Amicale des cardiologues chirurgiens de Sfax، وين تنظم le premier congrès international de l'insuffisance cardiaque. هذا باش يكون من 5 حتى 8 ماي 2022 باحد النزل الخاصة بولاية مدنين، تحديدا في جربة، وين تنجموا تلقاو lien d'inscription، اكثر تفاصيل على ال page officielle فيسبوك لراديو الحياة FM، اذاعة القيروان للصحه. هذه فيما يخص ال premier congrès international de l'insuffisance cardiaque، مش يكون من 5 حتى ل 8 ماي 2022 بحد نزل الخاصة بجربه. هذا باش يكون jumelé aux premières journées de prévention cardiovasculaire du Sud. كانت هذه Agenda Santé بالنسبة لليوم. Agenda Santé.